السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحه وسلامه. رجعت لكم فيديو جديد، معكم محمد عبد الله. يا ريت قبل ما نبدا الفيديو النهارده ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. اذا النادي الاهلي ينتصر بنتيجه 1-0 على نادي زد اف سي. سجل هدف النادي الاهلي وسام ابو علي الفلسطيني بعد اسيست رائع من انتوني موديست اللي بيريح الكره لوسام ابو علي اللي بيشوطها صاروخ بتعدي من تحت ايد علي لطفي، اللي هو تنتهي المباراه بنتيجه 1-0 وثلاث نقاط مهمين في مشوار الصراع على الدوري. نبتدي بس الكلام عن المباراه التشكيله اللي كانت واقعيه جدا، تشكيله ما فيهاش فزلكه، ما فيهاش اي مفاجات. التشكيله طبعا كنت اتمنى ان هي تبدا مباراه انبي، لكن قدر الله ما شاء فعل. التشكيله جت كالتالي: حراسه المرمى مصطفى شوبير المتالق كالعاده، على الناحيه اليمين عمر كمال، على الناحيه الشمال كريم الدبيس، اثنين قلوب دفاع رامي ربيعه ومحمد عبد المنعم. نيجي لخط النص، مروان عطيه اللي كان المفروض هيريح الماتش ده، لكن بسبب عقوبه اكرم توفيق بدا اساسي. عندنا مروان عطيه، كوكا وعمرو السوليه. في الهجوم كهربا، على يمينه رضا سليم، على يساره طاهر محمد طاهر. طبعا في حاجه كانت مفرحاني في التشكيله وحاجه تانيه زعلتني. الحاجه اللي بسطتني طبعا وجود عمر كمال على الناحيه اليمين وكريم الدبيس على الناحيه الشمال، لان احنا شفنا في الماتش اللي فات عمر كمال لما كان بيلعب باك ليفت كان اداء سيء جدا منه. ووجود طبعا محمد هاني اللي غاب عن مباراه النهارده كان بيلعب باك يمين في مباراه انبي. باكين كنت شايف باكين وهميين، يعني مثلا لما اقول لك ده بيلعب بباك وهمي، اللي هو يعني وهمي ما جاش في الماتش حرفيا. كانوا الماتش بالنسبه للباكين بتوعنا كان ماتش من اسوء الماتشات. عمر كمال ما كانش قادر يأدي اي حاجه، لا هو ولا محمد هاني، لكن بنشوف المره دي الراجل بيصحح اخطائه، بيلاعب عمر كمال باك يمين وكريم الدبيس باك شمال. عمر كمال اللي لعب باك يمين واداها بمنتهى الكفاءه ومنتهى الروعه، يعني احساسي وانا بتفرج على عمر كمال في الباك يمين يعني ايه زي احساسي بعد ما كنت بشوف سيرجيو روبرتو بيلعب باك يمين في برشلونه وبعدين جابوا كانسيلو يلعب مكانه، يعني حاجه كده ابجريد، فرق من السماء للعمى. طبعا ما بقولش محمد هاني لاعب سيء او وحش للدرجه دي، لا محمد هاني لاعب كويس، لكن عرضياته مش كويسه. لاعب ما بتشوفش منه عرضيات متقنه الا حين ومين. اللاعب مش بنفس جوده عمر كمال اللي شفناه النهارده بيحاول يخترق، بيخش في العمق، بيعمل عرضيات. اللاعب بيحاول يستغل مهارته في الاختراق. الحاجه الثانيه اللي ما كنتش مقتنع بيها وشايفها، يعني اللي هو ليه يعني انت بادئ باثنين اجنحه رضا سليم وطاهر. طب طاهر الماتش اللي فات لعب على الجناح الشمال فتألق، فانت الماتش ده تحطه على الجناح الشمال برضه وماشي مش مشكله في الموضوع الباك الشمال الجناح الشمال، لكن رضا سليم تحطه جناح يمين. يعني انا عايز اسالك، يعني هل حد شاف كره خطيره رضا سليم قدر يخترق ويعدي فيها على الجناح اليمين بنفس ما يكون على الجناح الشمال؟ يعني انا الصراحه مش شايف ان في داعي ان هو الراجل يبدا برضا سليم على الجناح اليمين وطاهر على الجناح الشمال. يا سيدي ابدا مثلا بطاهر على الجناح الشمال وخلي رضا سليم على الدكه، يلعب مثلا بكريم فؤاد مثلا جناح يمين، يلعب باي حد تاني جناح يمين. لكن موضوع انك تحط رضا سليم على الجناح اليمين يعني بيقلل من قدراته شويه، لكن رضا سليم بيحاول بيعافر، لاعب مجتهد بسم الله ما شاء الله. قدر يشكل خطوره على المرمى في كذا لقطه. الحمد لله الماتش عدى على خير، ماتش عشان يرجعك لسكه الانتصارات، يديك ثقه اكتر قبل مباراه الزمالك ومباراه مازيمبي. طبعا مواجهتين، طبعا حاجه في قمه الصعوبه. انت بتتكلم على ديربي، والماتش الثاني بتاع مازيمبي هتلعبه هناك في عز الحر الساعه 3.
ويا ريت يا ريت يا ريت موضوع الساعه 3 ده ما يشوفوش الناس بتتداوله كتير على السوشيال ميديا. مش عايزين كلام كتير في موضوع الساعه 3 العصر والحر ده كتير، لان اللعيبه طبعا بتبقى بتاع السوشيال ميديا وبتتاثر يعني ايه لما بيشوفوا الجماهير تتكلم عن موضوع الساعه 3 العصر ده كتير، بياخدوا الموضوع حجه، بيبداوا اللي هو ده احنا بنلعب في 3 العصر والدنيا حر وصعبه ومش عارف ايه، بيبتدوا يخلقوا لنفسهم اعذار عشان ينزلوا الملعب متكاسلين ما بيأدوش. خلينا دلوقتي في الماتش اللي احنا كسبناه، نسيب ماتش مازيمبي لحد ما يجي ماتش مازيمبي، مش عايزين نتكلم فيه دلوقتي ولا اي حاجه تخصه. على الناحيه الثانيه نادي الزمالك بيكسب بثلاثيه، طبعا انا ما شفتش الماتش ما اتفرجتش عليه، لكن ايا كان ماتش طبعا سكت. طبعا طول ما انت بتكسب، طول ما انت عندك ثقه، طول ما انت بتخش الماتشات عندك روح وعندك عزيمه انك تعمل حاجه. بس ده اللي كان معانا في حلقه النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس.